شاركوا الفيديو مع أصدقائكم. ورد في الحديث: إن الله إذا أحب عبدا قذف في قلبه حب الحسين بن علي. جيتك بعد الراي ومن الرعايا تتراجف عظاي، جيتك وعلي أعداي تهماي، ويقولون هاي من صدر هاي اخت الذبيح ما شرب ماي، تروى ومشت وعيونها على حسين، وخذت من دمعة ذيب القلب. الأخت ويا الأخت ومن الثغر ترمى، شلون تعوب جثمه عن الوطية. تقول مولاتي رقية: اجت لفيت بحرق الخيام، دارت علينا ابويا الايام، شفت الحارق بعيوني بس لا بعد يسبوني، شفت الحارق بعيوني بس لا بعد يسبوني. الطار جاني يا هلا بجيته، ما احنا الابو نظر على بنيته، بس ما تصد عيوني بعيونه، شلون اسأله ويسأل شلوني بنيته. ضافي الطافي نسمة هوا على مختنقة، جاني واني ما بين مصدقة مش مصدقة. أهلا سهلا سيار علينا ساعة الملقى، هذا العزيز العاد والشافه من خزران مفطر شفافه، هذا العزيز العاد والشافه من خزران مفطر شفافه. إن كان هذا الحسين خبروني. وصلنا على نهاية المأتم، أرجو أن نال إعجابكم، لا تنسوا دعم الحساب. في أمان الله.